مدارس الفراهيدي في النجف الأشرف. مدارس الإبداع هي الفراهيدي، وبؤرة الإشعاع هي الفراهيدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبنائي وبناتي، أرحب بكم في بداية المحاضرة الثانية في الفصل الخامس الفيزياء الحديثة للصف السادس الأحيائي. ودرسنا اليوم هو الظاهرة الكهروضوئية وخليتها ونشاطها. الظاهرة الكهروضوئية، طبعا أول من لاحظ هذه الظاهرة هو العالم هرتز سنة 1887. كمعلومة خارجية تعرفوها، هو لاحظ شنو؟ لاحظ انبعاث الشرار الكهربائي من سطح معدن. هاي الملاحظة أدت إلى اكتشاف الظاهرة الكهروضوئية اللي تعريفها البسيط، لكن المنهج مو، احنا كنا أكثر مرة لازم نلتزم بالمنهج. تعريفها البسيط هو انبعاث الإلكترونات من سطوح المعادن نتيجة سقوط ضوء ذو تردد مؤثر، لكن احنا نلتزم بنص المنهج ونقدر نكتب هذا التعريف. شنو المقصود بالظاهرة الكهروضوئية؟ أن الضوء الساقط ذو تردد معين مؤثر. هنا راح أتوقف ما أكمل التعريف. هاي العبارة أنا أحتاجها، رغم أنه إحنا راح ندرسها بالتفصيل في الدروس الجاية، لكن نحتاجها في فهم نشاط الظاهرة الكهروضوئية. شنو معنى ذو تردد معين مؤثر؟ هنا راح أسوي لكم مخطط بسيط. لو كان عندي سطح معدن، هذا سطح المعدن يحتوي على الكترون، وسقطنا عليه ضوء. هذا الضوء شبيه، هذا الضوء اللي يسقط يجي بطاقة الفوتون اللي اكتشفها ماكس بلانك، E يساوي HF. طبعا هذا الموضوع بتفاصيله راح ناخذه بالدروس الجاية، لكن أنا أحتاج هاي المعلومة حتى أفهم اللي راح نسولفه. هذا السطح هذا يسموه سطح معدن أو فلز. هذا السطح أيضا بطاقة، شوف هاي يسموها طاقة فوتون، هذا هم بطاقة اسمها W دالة الشغل، أيضا طاقة، وأكرر راح ناخذها بالتفصيل، أيضا تساوي H. لكن يا F0 يسموه تردد العتبة للسطح. شنو معنى ذو تردد معين مؤثر؟ هذا الإلكترون لا ينبعث من سطح المعدن إلا إذا كان F اللي هو تردد الضوء الساقط أكبر من F0 تردد العتبة. إذا تردد الضوء الساقط أقل من تردد العتبة ما يصير انبعاث، إذا أكبر يصير انبعاث. طبعا والمساواة أيضا راح ندرسها في تفسير أينشتاين، لكن اللي أحب أوصل للطالب أنه شنو معنى تردد معين مؤثر. يعني يجب أن يكون تردد الضوء الساقط هذا F أكبر من تردد العتبة حتى يصير انبعاث. هاي المعلومة الخارجية وراح ندرسها أيضا. إذن الضوء الساقط لازم يكون تردده مؤثر، يعني F أكبر من F0. الضوء الساقط على سطوح معادن معينة مثل المعدن يسبب انبعاث الإلكترونات من تلك السطوح. يعني شو وقت أقدر أخلي الإلكترون ينبعث؟ إذا أسقط تردد أو سقط ضوء ذو تردد مؤثر، يعني تردد الضوء الساقط أكبر من تردد العتبة، والإلكترونات اللي تنبعث نسميها إلكترونات ضوئية. إذن هو ظاهرة انبعاث الإلكترونات من سطوح المعادن. إذا لا تريد تعرفها تعريف ثاني، هي ظاهرة انبعاث الإلكترونات من سطوح المعادن نتيجة سقوط ضوء ذو تردد معين مؤثر، وهاي الإلكترونات تسمى الإلكترونات الضوئية. زين، نجي
ما الخلية الكهروضوئية ومما تتألف؟ احنا مثل ما راح نعرف حتى ندرس الظاهرة الكهروضوئية راح نستعمل خلية مهمة وهي ما تسمى بالخلية الكهروضوئية. الخلية الكهروضوئية هي أنبوب مفرغ من الهواء، لها نافذة شفافة، غلاف شفاف. هذا الغلاف يصنع أما من الزجاج أو من الكوارتز. وطبعا أكو سؤال أيضا وزاري بالفصل يقول أيهما تفضل نصنع الخلية الكهروضوئية نافذتها من الزجاج أم من الكوارتز؟ احنا جاوبنا شكون؟ من الكوارتز. ليش؟ لأنه يسمح بمرور الأشعة فوق البنفسجية والضوء المرئي، بينما الزجاج يسمح فقط بمرور الضوء المرئي. لذلك يفضل أن تكون نافذة الخلية الكهروضوئية من الكوارتز. زين، منين تتألف هاي الخلية الكهروضوئية؟ من لوحين. تعالوا، اللوح الأول اللي هنا مسمي لوح معدني إي، هذا اسم الأول، أو يسموه المهبط اللي هو شنو؟ الكاثود. هذا يسمى باللوح الباعث للإلكترونات. احنا قلنا كل معدن يحتوي على مجموعة الكترونات. إذن هذا اللوح راح شو يسوي؟ هذا راح يبعث الإلكترونات. وبمن يتصل؟ يتصل بالقطب السالب لمصدر فولتية مستمر يمكن تغيير جهده. زين، اللوح الآخر هو لوح أيضا معدني نرمز له سي، اسمه المصعد، يعني شنو؟ الأنود. هذا راح يجمع الإلكترونات، يستلمها منين؟ من المهبط، من اللوح الباعث، ويتصل بالقطب الموجب لمصدر فولتية. إذن أجزاء الخلية الكهروضوئية كن دقيق. تعالوا هاي، أولا اللوح الباعث هذا يبعث الكترونات ويتصل بالقطب السالب، واللوح الجامع هذا يجمع الإلكترونات المنطلقة من اللوح الباعث ويتصل بالقطب الموجب، ومصدر فولتية مستمرة يمكن تغيير جهده. شنو يمكن تغيير جهده؟ يعني الجهد مال هذا المصدر أقدر أزود وأنقص به براحتي. واضح؟ إذن طلاب، للتأكيد أنه الخلية الكهروضوئية تتألف من لوحين، أحدهما باعث الإلكترونات والآخر جامع الإلكترونات. أحدهم يتصل بالقطب السالب لبطارية أو لمصدر أقدر أغير فرق جهده، والآخر للقطب الموجب. وهاي الخلية الكهروضوئية هي خلية مهمة راح نستعملها في موضوعنا الجاي اللي هو الموضوع المهم، وهو نشاط لدراسة الظاهرة الكهروضوئية. نشاط الظاهرة الكهروضوئية يعتمد أساساً على وجود الخلية الكهروضوئية. لذلك من نجي لأدوات النشاط. أدوات النشاط خلية كهروضوئية. هاي الخلية الكهروضوئية شو نضيف لها؟ فولت ميتر، ودائما الفولت ميتر يربط على التوازي، وأميتر، الأميتر يربط على التوالي. هنا عندي ملاحظة بسيطة طلاب طالبات، الخلية الكهروضوئية كأجزاء ما بها فولت ميتر وأميتر، هي عبارة عن أنبوب وبيه لوحين، وكل لوح يتصل بقطب من أقطاب مصدر فولتية مستمرة فقط. أما وجود الفولت ميتر ووجود الأميتر هو فقط في النشاط. إذن الفولت ميتر والأميتر مو جزء من أجزاء الخلية الكهروضوئية. إذن أجزاء النشاط خلية كهروضوئية وعرفنا أجزائها، بالإضافة إلى فولت ميتر وأميتر، وهنا مصدر فولتية يمكن تغير جهده، وأسلاك توصيل، ومصدر ضوئي. قد يسأل طالب أستاذ أنت مو قلت خلية كهروضوئية، ليش ذاكر بالمنهج مصدر فولتية يمكن تغيير جهده؟ هذا قد هو في حساباته للتأكيد لا أكثر ولا أقل. زين، نجي إلى خطوات النشاط ومن الأنشطة المهمة. خطوات النشاط أنا مقسم لك إياهن إلى مجموعة نقاط وأسئلة. إحنا شو نسوي أول مرة؟ إحنا قلنا
حتى تنبعث الإلكترونات من سطوح المعادن، حتى تنبعث الإلكترونات من سطوح المعادن لازم أوفر ضوء ذو تردد معين مؤثر. هسه هو يبدي النشاط شو يقول؟ باو علينا، يقول أشيل هاي الخلية الكهروضوئية وأجزاء النشاط، أدوات النشاط، وأخليها في غرفة مظلمة بالظلام. الأميتر راح يأشر. هنا قد يسأل أستاذ ليش ركزت على الأميتر؟ مو هي ايش اسمها؟ اسمها ظاهرة كهروضوئية، ظاهرة كهروضوئية، يعني من الضوء راح أولد كهرباء، من الضوء ايش أولد؟ كهرباء. وخلي أفهمك جزئية مهمة بهذا الفصل، بهذا الموضوع وبالفصل. أنا سألت هو شو نعرف أنه تولدت كهرباء؟ أي حركة للشحنات هي معناها وجود كهربائية. أي حركة للشحنات، إذا تحرك الإلكترون، هذا الإلكترون شوف شباب، هذا الإلكترون إذا سقط الضوء ذو تردد معين يعني سقط الطاقة ضوئية، وانبعث الإلكترون وتحرك، شو ولد لي؟ تيار. التيار شو اسمه؟ تيار كهربائي. إذا من الضوء شو ولدت؟ كهرباء، لذلك سميت ظاهرة كهروضوئية. لذلك الخطوة الأولى بالنشاط نضع الخلية والجهاز في الظلام، نلاحظ أن الأميتر يأشر على الصفر. ما بي. ليش ما بي؟ يعني ليش ما أشر؟ يعني ماكو تيار كهربائي، معنى ذلك أن التيار الكهربائي في الدائرة يساوي صفرا. ليش هنا؟ طبعا هو بالمنهج أو بالتجربة ماكو ليش، بس أنا راح أفهمك ليش ما. لأنه أنا حتى أولد تيار يجب أن أسقط ضوء ذو تردد معين مؤثر. إذا هي ظلام ماكو ضوء، وبالتالي ماكو طاقة ضوئية، ماكو انبعاث، ماكو طاقة كهربائية. واضح؟ إذن الخطوة الأولى نضع الجهاز في الظلام، نلاحظ أن التيار يشير إلى الصفر. هاي نقطة رقم 1. تعالوا وياي. النقطة رقم 2، شوف هاي الأولى أقول لك إياها. عند وضع الأنبوبة بالظلام نلاحظ أن قراءة الأميتر تساوي صفرا، أي لا يمر تيار في الدائرة الكهربائية. تعالوا وياي. النقطة رقم 2، عند إضاءة اللوح الباعث للإلكترونات بضوء ذو تردد مؤثر. أني حتى تفهم ليش أستاذ رعد، حتى تفهم ليش أستاذ رعد شرح هاي الجزئية، لأن الطالب يقرأ هنا ذو تردد معين مؤثر، ويقرأ بالنشاط ذو تردد معين مؤثر، لكن ما يعرفه. لكن بهاي الملاحظة عرف أن الضوء ذو التردد المؤثر هو الضوء الذي يسبب انبعاث الإلكترونات من سطوح المعادن. وهسه ارجع وياي. عند إضاءة اللوح الباعث للإلكترونات بضوء ذو تردد مؤثر، يعني الضوء اللي راح أسقطه اف له أكبر من اف زيرو. هذا السطح، هذا السطح ايش بيه؟ بي اف زيرو. واضح؟ راح اسقط ضوء ذو تردد معين مؤثر. شوف نلاحظ الاميتر ايش راح يصير به. فان مؤشر الاميتر، نلاحظ انحراف مؤشر الاميتر. الاميتر هو جهاز لقياس التيار. اذا مؤشر الاميتر انحرف دلاله على شنو؟ دلاله على مرور تيار كهربائي في الدائره. يظهر هذا التيار نتيجة انبعاث الإلكترونات الضوئية من اللوح الباعث ليستقبلها اللوح الجامع، فينساب التيار الكهروضوئي. أنا سقطت ضوء على سطح معدن وانبعثت الإلكترونات من الباعث إلى الجامع. إذا من الضوء ايش ولدت؟ كهرباء. إذا هذا التيار اللي تولد اللي أشر لي الأميتر ايش أسميه؟ أسميه تيار كهروضوئي. وهنا راح أطلع لك من المنهج وأرجع، وخروجي من المنهج هو من أجل فهمك. تعال وياي. هاي العبارة شنو معناها؟ باب احنا قلنا أن اللوح الباعث يتصل بيا قطب، بالقطب السالب. إذا في بداية النشاط الإلكترونات هي سالبة، والقطب اللي يتصل به المعدن اللي به الكترونات هو قطب شنو؟ قطب سالب. اذا راح تساعدني هنا يا قوه، بناتي ولدي، راح تساعدني قوه التنافر بين الالكترونات السالبه وشنو؟ واللوح السالب او القطب، عفوا، والقطب السالب. قوه
قوة التنافر بين الكترونات الباعث اللي هي سالبة والقطب السالب للبطارية، هاي قوة التنافر راح تساعد على مغادرة الالكترونات من الباعث إلى الجامع، لكن عن طريق شنو؟ المحفز شنو؟ هو إسقاط ضوء ذو تردد مؤثر. إذن أول ما أخلي الخلية بالظلام نلاحظ أن الأميتر قراءته 0 دلالة على عدم انسياب تيار. هاي الخلية كهروضوئية نسلط على اللوح الباعث ضوء ذو تردد معين مؤثر، ايش راح يصير؟ هاي الالكترونات راح تغادر اللوح الباعث نتيجة امتصاصها طاقة من؟ نتيجة امتصاصها هذا الالكترون ليش يغادر؟ يمتص طاقة الفوتون الساقط عليه، يمتص الطاقة الضوئية، يمتص الالكترون، وهو اساسا عنده قوة تنافر مع القطب السالب. قوة التنافر وامتصاص طاقة فوتون راح تساعده ان يغادر من اللوح الباعث الى اللوح الجامع، وهذا التيار سميناه بالتيار الكهروضوئي. انتبه عليه. الخطوة اللي بعدها طبعا هنا هو كنشاط وكعنوان نشاط انتهى، يقول لي انا وضح لي شلون تولد ظاهرة كهروضوئية. اقول له بخلاصة اختصر لك نصف النشاط. بخلاصة اقول انا اجيب خلية كهروضوئية واعرف اجزائها واربطها فولت ميتر على التوازي مع المصدر واميتر على التوالي. وش راح اسوي؟ انا راح اشيل هاي الخلية اخليها بالظلام، اشوف تيار ماكو، الاميتر ما يأشر لانه ماكو ضوء، ما دام ماكو ضوء ماكو تيار. بعدين اسلط ضوء ذو تردد مؤثر على اللوح الباعث، راح الاحظ انحراف مؤشر الاميتر دلاله على انسياب تيار، هذا نسميه تيار كهروضوئي لان حصلناه من الضوء. واضح؟ وهذا التيار الكهروضوئي تولد نتيجه انبعاث الالكترونات من اللوح الباعث الى اللوح الجامع. هسه ايش راح يسوي؟ لهنا انا استوفيت شنو؟ عنوان النشاط استوفيناه، لكن راح يضيف هو. شو يضيف؟ يقول كانما يقول هذا انا اقدر احوله الى سؤال، ما الذي يحصل؟ شوفوا وش يقول بالمنهج عند زياده الجهد الموجب للوح الجامع. ها شنو العباره؟ انتبهوا لي. احنا ايش قلنا؟ مصدر فولتيه مستمره يمكن تغيير جهده، يعني اقدر ازوده. هسه بالخطوه الاولى انبعثت الالكترونات من اللوح الباعث الى اللوح الجامع. هنا الالكترونات من انبعثت الالكترونات استقرت هنا. هو اللوح شنو؟ يتصل بالقطب الموجب والالكترونات سالبه، اذا ساعدت قوه التجاذب. اذا الالكترونات بالبدايه نتيجه سقوط ضوء ذو تردد معين مؤثر ووجود قوه تنافر غادرت اللوح الباعث الى اللوح الجامع. اللوح الجامع رحب بيها. ليش رحب بيها؟ هو موجب يتصل بالقطب الموجب وهي سالبه. واضح؟ هاي الالكترونات هسه وين استقرت بعضها؟ استقر على اللوح الجامع. يقول هو بسؤاله، يقول ما الذي يحصل اذا اجينا للمصدر وزودنا الجهد مالته؟ يعبر عن زياده الجهد بين اللوحين بهاي العباره، يقول عند زياده الجهد الموجب للوح الجامع. موضحها. شو يقصد زيادة الجهد الموجب للوح الجامع؟ يعني زيادة فرق الجهد دلتا في بين اللوحين. إذا أزود فرق الجهد شو يصير بعد الانبعاث؟ شوف نلاحظ، هذا حول سؤال يقدر بالوزاري. نلاحظ زيادة التيار الكهروضوئي حتى يصل إلى مقداره الأعظم الثابت، فيكون المعدل الزمني للإلكترونات الضوئية المنبعثة من اللوح الباعث والواصلة إلى اللوح الجامع مقدارا ثابتا، وهنا تتحول تسمية التيار الكهروضوئي يميزوه يسموه بتيار الإشباع. خلي أوضح لك هاي الجزئية، راح أوضح لك إياها بلغة الأرقام. لنفرض إحنا سقطنا ضوء ذو تردد معين مؤثر، انبعث 100 إلكترون من اللوح الباعث إلى اللوح الجامع وتولد تيار اسمه تيار كهروضوئي. اجيت أنا وفق سؤاله زودت الجهد. أستاذ ما الذي نفهمه
من عبارة زيادة جهد اللوح الجامع. ركز عليها وانت ثبتها، انا احكيها شفهي وانت ثبتها كتابة. هاي العبارة راح احددها. هاي العبارة زيادة الجهد الموجب للوح الجامع، زيادة الجهد الموجب للوح الجامع. طبعا خو تلقائيا ايضا زيادة الجهد السالب لمن؟ للوح الباعث. هاي معناها انا مو عندي بالباعث قوة تنافر وعندي بالجامع قوة تجاذب، لانه الجامع موجب ويجذب الالكترونات السالبة، الباعث سالب يتناظر مع الالكترونات السالبة، صح؟ زيادة الجهد اللوح الجامع يعني زيادة فرق الجهد بين اللوحين، أي زيادة قوة التنافر وزيادة قوة التجاذب. ما الذي تعنيه العبارتين؟ شنو استاذ إذا زودنا جهد اللوح الجامع تزداد قوة التنافر؟ طبعا الحكي اللي جاي أحكيه هذا للفهم بس حتى تعرف. زيادة جهد اللوح الجامع يعني زودت قوة التنافر. شنو معنى زودت قوة التنافر؟ زودت قوة التنافر يعني زودت عدد الالكترونات المنبعثة من الباعث إلى الجامع. واضح؟ يعني جاي ازود عدد الالكترونات، من ازود عدد الالكترونات يعني زودت التيار الكهروضوئي. هاي التوضيح وارجعوا وياي. اذا احنا من زودنا جهد اللوح الجامع ازداد عدد الالكترونات. ضربت لك مثال، لو فرضا بالخطوة اللي تولد بها التيار الكهروضوئي انبعث 100 الكترون من الباعث الى الجامع، اجينا زودنا الجهد انبعث 120 فرضا، زودنا الجهد بعد صار 150، زودنا الجهد 150، زودنا الجهد 150. اذا زيادة التيار الكهروضوئي اي زيادة عدد الالكترونات المنبعثة من اللوح الباعث الى اللوح الجامع يعتمد عليه من؟ على زيادة فرق الجهد، لكن مو دوم نوصل الى حد ما نزود بعد بالجهد يكون عدد الالكترونات المنبعثة من اللوح الباعث الى اللوح الجامع مقدارا ثابتا. من نوصل لهذه الحالة وصلنا الى تيار اسمه تيار الاشباع. وكيف تولد هذا التيار؟ تولد تيار الاشباع نتيجة زيادة جهد اللوح الجامع، يعني نتيجة زيادة فرق الجهد بين اللوحين. اي ان تيار الاشباع متى نحصل عليه؟ عند زيادة جهد اللوح الجامع. وعند تيار الاشباع شو نحصل؟ بتيار الاشباع يكون، تعال وياي، يكون المعدل الزمني للالكترونات الضوئية المنبعثة من اللوح الباعث والواصلة الى اللوح الجامع مقدارا ثابتا. هذا اللي ضربت لك مثال، كان 100 نسميه تيار كهروضوئي، سويناه 120 يعني زودنا الجهد انبعث 120، بعد اسمه تيار كهروضوئي، صار 150 اسمه تيار كهروضوئي، ازود الجهد بعد 150، ازود الجهد بعد 150. من نوصل الى حد انه ثبت عدد الالكترونات المنبعثة من الباعث الى الجامع، احول تسمية التيار الكهروضوئي الى تيار الاشباع. استاذ هو تيار الاشباع نفسه؟ طبعا تيار الاشباع هو هم تيار كهروضوئي، لكن نختلف التسمية. هو تيار الاشباع هو التيار، طبعا نجد الى تعريف بالدرس القادم، هو التيار الذي يكون عنده عدد الالكترونات او المعدل الزمني للالكترونات المنبعثة من اللوح الباعث الى اللوح الجامع مقدارا ثابتا. وش وقت نوصل الى تيار الاشباع؟ عند زيادة جهد مصدر الفولتية. واضح؟ هذا بالنسبة للسؤال الأول. هنا الاستنتاج هو طارحه بشكل أسئلة، احنا نلتزم يا بشكل أسئلة وراح أفهمكم على سؤال. هنا احنا هسه المراحل مرينا بها شنو؟ أولا ظلام ماكو تيار، سقطنا ضوء مؤثر انبعث الالكترونات من الباعث الى الجامع، تولد تيار سميناه تيار كهروضوئي. زودنا جهد المصدر، ازداد عدد الالكترونات المنبعثة من الباعث الى الجامع، يعني ازداد التيار الكهروضوئي الى ان نصل الى حد يسمى تيار الاشباع. يجي هنا شو يسأل؟ ماذا يحصل عند زيادة شدة الضوء الساقط
لتردد معين. هاي قبلها خل أشرح لك في الجزئية بسيطة حتى تفهمها. أني المصدر وزيادة جهده بمن فادني؟ زيادة جهد المصدر فادني بزيادة عدد الإلكترونات المنبعثة من اللوح الباعث إلى اللوح الجامع، بس مو دوم. فادني مثلا حسب المثال زود لي 50، لكن عند جهد معين بعد ماكو، يبقى عليه من على 150 اللي هو سميناه تيار الإشباع. هذا السؤال كأنما يسألني اياه بطريقة أخرى. شنو هي؟ انتبه عليه. كأنما يقول يابا أنت صار عندك، قلت له صار عندي تيار كهروضوئي. واضح؟ زين. صار عندي تيار كهروضوئي، زود لي اياه. قلت له صار. أزود التيار الكهروضوئي بزيادة جهد المصدر إلى أن نصل إلمن؟ إلى تيار إشباع. قال لي والله زود لي تيار إشباع. ها بعد المصدر يفيدني؟ لا، المصدر ثبت، صار عدد الإلكترونات المنبعثة ثابت. إذن راح أبحث على طريقة أخرى لزيادة عدد الإلكترونات، أبحث على طريقة أخرى لزيادة تيار الإشباع. إذن بمعنى شو أقول؟ شلون أزود التيار الكهروضوئي؟ أزود التيار الكهروضوئي بزيادة جهد المصدر إلى أن نصل وين؟ تيار إشباع. أستاذ شلون أزود تيار إشباع؟ شوف، بزيادة شدة الضوء الساقط. انتبه عليه. بعد أعيف المصدر، ما لي أعرف المصدر، أروح للضوء هذا ايش أسوي؟ أزود الشدة مالته فيزداد. شو هنا؟ سيزداد تيار إشباع. إذن متى يزداد تيار إشباع؟ لو يريد يعكس السؤال بالوزاري، متى يزداد تيار إشباع؟ عند زيادة شدة الضوء الساقط. واضح؟ يعني لو أريد أضاعف الشدة راح يتضاعف تيار الإشباع. هو ذاكرها بالمنهج. إذن بخلاصة شلون أحصل على تيار كهروضوئي؟ بإسقاط ضوء ذو تردد مؤثر. شلون أزود التيار الكهروضوئي؟ أزوده بزيادة جهد المصدر إلى أن نصل وين؟ تيار الإشباع. شلون أزود تيار الإشباع؟ زيادة شدة الضوء الساقط. واضح؟ إذن النشاط أو استنتاج النشاط هو عبارة عن مجموعة أسئلة. هذا السؤال الأول. تعالوا إلى السؤال اللي بعده. يقول ماذا يحصل في حالة عكس قطبية فولتية المصدر، أن يكون اللوح الجامع سالبا والباعث موجبا؟ يعني احنا سلسلناها، عندنا تيار كهروضوئي، بعدين صار تيار إشباع، بعدين زودنا تيار الإشباع. يقول من وصلنا تيار الإشباع راح، تعالوا وياي، راح أعكس الفولتية، يعني أخلي اللوح الباعث موجب واللوح الجامع سالب. زين، هنا عندي فد ملاحظة خارجية افهمها. هو اللوح الجامع أساسا بداية المحاضرة وبداية الشرح ايش قلت؟ قلت من العوامل اللي خلت الإلكترونات العلمية اللي خلت الإلكترونات تجي للوح الجامع انه هو موجب وهي سالبة، صار قوة التجاذب. الآن شنو اللي صار؟ هسه الإلكترونات موجودة هنا سالبة، هو كان موجب، الآن صار هو سالب، بس عكسنا الربط هنا، صار هو سالب، الإلكترونات سالبة وهو سالب. ايش راح تنعكس؟ راح تصير عندي بالباعث راح تزداد قوة التجاذب، وبالجامع تزداد قوة التنافر، يعني عكس الحالة الأولى. إذن يقول إذا عكست القطبية ايش راح يصير؟ سيهبط التيار تدريجيا إلى قيم أقل، لأن معظم الإلكترونات الضوئية ستتنافر، شوف، مع اللوح الجامع السالب. يعني كان الوصل 150، انطينا قوة تجاذب، يعني صار اللوح الجامع سالب وهن سالبات، من عكسنا القطبية راح تتنافر هاي الإلكترونات بعد ما تظل على السطح على اللوح الباعث، راح يقل عددها، يقل 70 80 70 60 50، يبقى قليل منها، راح يهبط التيار بس ما يوصل للصفر، راح يصير تيار قليل جدا. هاي الالكترونات اللي وصلت، هو ايش كاتب هنا بالمنهج؟ يقول تصل فقط الالكترونات التي لها طاقة اكبر من قيمة دلتا اي دلتا في. طبعا اي دلتا في هي طاقة كامنة،
إلى اللوح الجامع. ها شنو؟ مثلا أنا عندي 150 إلكترون، من عكست القطبية حسب سؤال هنا اكو 100 120 130 140 تنافرا، فرضا بقن بس 10، ذن ال10 شلون يقدرون يوصلن؟ يعني هن سالبات واللوح الجامع سالب، ذن ال10 عندهم طاقة كبيرة استطاعن ان يتغلبن على قوة التنافر الموجودة وين؟ باللوح الجامع، كسر قوة التنافر ووصلن، لكن عددهن شنو؟ قليل. اذا عكسنا القطبية راح التيار يهبط ومو كل الالكترونات توصل بعد، بس اللي عندها طاقة كبيرة تتغلب على قوة التنافر وتصل الى اللوح الجامع، لكن التيار سيهبط. كمل وياي السؤال بعده، يقول ماذا يحصل عند زيادة سالبية جهد اللوح الجامع؟ مرة ثانية سوينا، احنا بالبداية زودناه، من زودناه تتذكر العبارة، راجعها انت بالفيديو لا تريد، ايش قلت لك؟ شنو معنى زيادة جهد الموجب للوح الجامع؟ يعني زودنا زيادة جهد موجب للوح الجامع، يعني زودنا قوة التجاذب، من كان هو موجب والالكترون سالبة، هسه اللوح الجامع صار سالب، ويقول زودنا الجهد مرة ثانية. زيادة سالبية يعني زودنا سالبية. شنو معنى زودنا السالبية؟ يعني زودنا قوة التنافر. إذا زودنا قوة التنافر بعد حتى ال10 اللي وصلن للوح الجامع بعد ما يوصلن عند قيمة جهد معين، أظل اعطانا مثال، ابقى على المثال، قلنا كان 150 من وصلن تالي اشباع، عكسنا القطبية اكو 140 قلنا مثلا ما وصلن، قد بقى 10. ها ذن ال10 ايش اسوي انا؟ ازود الجهد، يعني زودت قوة التنافر وين؟ تعال وياي هنا، زودت قوة التنافر باللوح الجامع، ال10 شو راح يصير بيهن؟ 5 بعد ما يقدرون يوصلن، ازود جهد بعد 3 بعد ما يقدرون يوصلن، بقى 2 ازود جهد بعد ولا الكترون يوصل. من اوصل الى هذا الجهد اللي منع الالكترونات انه توصل للوح الجامع، هذا الجهد اللي خلال التيار يساوي 0 اسمه جهد القطع او جهد الايقاف، اللي بيه تيار الدائرة يساوي 0. واضح؟ هذا كل استنتاج نشاط الظاهرة الكهروضوئية، اللي هو عبارة عن مجموعة اسئلة، ويسأل طالب استاذ بالوزارة احنا شلون نطرحهن مثل ما موجودات نصا بالمنهج، لكن هو قد ما يجيب لك هذا مثل ما احدى سنين ما جاب النشاط، يقول من دراستك لنشاط الظاهرة الكهروضوئية اجب عما يلي، يسألك على ذني، مثلا على هذا وعلى ذني السؤالين. ومع نهاية الحلقة الثانية أقدم شكري لكم وأخذ من وقتكم، وإن شاء الله أكون قد وفقت بما طرحت، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.